هنا هادي U trésorerie value، هذه القيمة الاستثمار ديالي في الخزينة 871. هنا هاد my stake APY، هذه الاستثمار ديالي انا من بعد سنة غيولي 116. هذه هي اللي مهمه، الدورات اللي كيسوليهم بزاف. هما كيبان لكم هنا هاد التواريخ هنايا، بان هذيك الدورة اللي فاتت راه تسالات في شهر 7 فيه 8، وحاليا الدورة هذه تسالى فوق شهر 8 فيه 5. الاخوة اللي باغيين يفعلوا الدورة قبل من 5، ماشي حتى نهار 5، لا، قبل من 5، نهار 4 نكون صافي فعلت الدورة ديالي. كيف ما كيبان لكم هنا qualifié، qualifié بالخضر، انا عندي مكاليفيه الدورة اللي من قبل والدوره اللي من بعد راه عندي qualifié. هنا هاد السيرانغ هما النجوم اللي سولات عليهم الاخت نوال. الاخوان، اي واحد ما فهمش شي حاجة يمكن له يفتح المايك ويسولني. اختي شيماء. عليكم السلام. دايرة بخير؟ الصحه؟ الحمد لله اختي، بارك الله فيك. الله يطول لي عمرك. عافاك، دابا بحال انا دابا الا بغيت نفعل الدورة ديال الشهر اللي انا مفعله دابا ديال شهر 8، حيت هاد الشهر فات ليا ما فعلتهاش في الوقيته، فعلتها ولكن فات الوقيته ديالها، فهمتي؟